القرآن ليس كتاب شفاء. القرآن كتاب شفاء لما في الصدور من إيمان وعقيدة، مش الكحة العقائد الفاسدة. ربنا ما نزلش سورة كذا بتاعت الكحة، كلام فارغ. دي ناس مخبولة ضيعت الدين وضيعت الدنيا وضيعت الناس، والناس تستاهل انها تضيع، لان ربنا سبحانه وتعالى ما خلق ما نزلش القرآن عشان علاء بس اللي يشتغل بيه. يعني علاء يقول انا القرآن بتاعي، ما فيش كده. ده منهج نازل للجميع، ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوى. يهدي مين بقى؟ المجموعة اللي هتشتغل بالقرآن، اللي هتقرا في ودني، اللي يقرا يحط ايده على راسي. كل ده ضرب من الخبل والناس تايهه. القرآن حاسم الامور وحاطط كل حاجه في نصابها. شوف يقول لك وما اصاب، مين اللي اصاب ده؟ فين الفاعل؟ عايد على المولى سبحانه وتعالى. عايزه تتفهم، القرآن عايز يتفهم. من مصيبه في الارض او فين؟ في انفسكم. وقلنا ايه الفرق بينهم؟ الارض، مصائب الارض زي ما انت قلت، يعني فيها الزلازل والبراكين، وبعدين قطع الحرث والنسل والزرع يعني زرع يفسد، المحصول ما يجيبش، البحر ما يرميش سمك، كل ده في الارض. البحار والمحيطات والانهار والجبال، اي حاجه تحصل في دول كل ده في الارض. وبعدين اللي في نفسك بقى، نقص اهلك، حد يموت من اهلك، من نفسك، من اولادك، ادي النفس. طب انا خدت بالي من حاجه، قول. انه مفترض زي ما حضرتك قلت احنا حدودنا الدنيويه قبل الاخره، مرحله الاخره سماوات وارض. انت محتاج حاجه تقف عليها، حاجه شيء يقل وشيء يظل، وحاجه تحدك من لما جه هنا قال في الارض بس، ما قالش في السماوات. ليه ما فيش مصيبه في السماوات؟ لان اهل السماوات، يعني معروف ان السماوات اللي بيعيش فيها الملائكه، فدول مع عمرهم ما هتحصل لهم حاجه مش هيرضوا بيها، فما اتكلمش عنها، يسكت القرآن عنها، مش هتحصل. ولا ما فيش اساسا في السماوات مصايب؟ ما هو ما فيش ابتلاءات، ما اصل المصيبه لانه مش مكلف. بالظبط كده، المصيبه للتكليف، لان التكليف بيبدا في، يعني هقول لك على حاجه، اللي حاصل في غزه دلوقتي ده عباره عن ايه؟ ابتلاء للكل، للي في غزه واللي بره غزه واللي بيتكلم واللي بيتصرف واللي بيسمع، كل الابتلاء يا علاء بيجي للجميع. اقول لك معنى وتاكده لي. وابتلاء لليهود كمان طبعا، ده هم قبلهم، يعني دول قبل دول، يعني هم قبلنا احنا. يعني ان ربنا المعتدي قبل المعتدى عليه شويه قوه وآلة عسكريه، استخدمها في ايه؟ استخدمها في ايه؟ في الشر. طبعا. هل توراته بتقول كده؟ ولا اللي واصل له محرف؟ ولا ايه القصه ماشيه ازاي؟ لا اكيد اللي واصل له محرف. ما انا بقول لك حاجه غريبه جدا، هو ده ابتلاء كده، ان الكلام في العالم الغربي ومن اسرائيل ان العرب والمسلمين ارهابيين. ارهابيين ليه؟ عشان بيضربوا صواريخ، عشان بيدافعوا. طب هم بيضربوا صواريخ ليه؟ مش على ارض انت احتلتها؟ كويس. يبقى اذا انت قلت ان ده مفهوم الارهاب، طب احتلال الارض وقتل الابرياء واغتصاب الارض مش ارهاب؟ طب بلاش اللي مكتوب في التوراه وقالوه بعض الحاخامات، ان اليهود امه وشعب مقدس ومختار من المولى سبحانه وتعالى، وبقيه الناس احنا مسمينا الامميين. حاجه كده مرتبه زي الحيوانات، ماشي مش مقدسين زي اليهود. التوراه بتاعتهم بتقول كده، وبالتالي من حق الجندي اليهودي او الاسرائيلي انه لما يخش في اي حته يقتل ومن غير اي مشكله، لا يفرق بين لا طفل ولا طفله ولا شيخ ولا نساء ولا اي حاجه. والاهم حاجه انه يبيد الامميين دول اللي نشروا الفساد في الارض عشان يخلص الارض كلها وتبقى خالصه لجنس اليهود. ليه الغرب ما اعترضش على هذه النظره؟ يعني انا ما اقدرش اوصفها باقل منها ارهابيه مجرمه تتنافى مع كل قواعد الانسانيه، مع اي منطق، مع المنطق المجرد. قالوا علينا ارهابيين، بينما احنا في كل حروبنا وغزواتنا عندنا تعليمات نبويه ما تقتلش مش عارف اطفال ولا نساء ولا شيء. هقول لك المصيبه ان حتى الغرب اللي انت بتتكلم عنه اللي ما اتكلمش، او اللي بيتكلم، هل هو بيتكلم بتعاليم دينه؟ لا، باهوائه برضه، باهواء ومصالحه، مصالح واهواء. لا حول ولا قوه الا بالله. صواريخ، لا حول ولا قوه الا بالله. فاصل ونواصل تابعونا مره اخرى في طريق الهدايه. اهلا بحضراتكم مره اخرى.
كل شيء هيحصل في الأرض أو في النفس بكل ما يتعلق بها في كتاب من قبل أن نبرأها. يعني إيه نبرأها؟ والضمير هنا عايد على مين؟ على المصيبة يعني؟ لا، شوف المفسرين على فكرة قالوا الأرض أو النفس أو المصيبة، إن الهاء عايدة يا إما على الأرض يا إما على النفس يا إما على المصيبة. وبعض المفسرين، وإحنا طبعا بنحترم الجميع يعني، خد بالك، بعض المفسرين أو قلة الكثرة قالت كده، يعني يقول لك يا كذا يا كذا يا كذا، يعني هو مختار الأرض، واحد مختار النفس، واحد مختار المصيبة، معود الضمير على واحدة من دول. في بعض المفسرين زي الشيخ عبد الجليل العيسى رحمة الله عليه قال لك لا، الضمير عايد على كله، يعني على دي أو على دي وعلى دي. لو أنا اخترت، أنا أختار الأرض، لأن أساس المخلوق ده جه فين؟ جه في الأرض. فيبقى اللي هيحصل على الأرض يعني، أو في الأرض أو في النفس، مكتوب قبل إيه؟ قبل خلق الأرض، لأنها تعتبر هي يعني هي الأشمل في المعنى. لا، البداية اللي تجب كل شيء. لو قلت لي عايد على المصيبة، المصيبة اتخلقت إزاي؟ بالقضاء. طب ما هو القضاء قاضي بيها قبل خلق الأرض. برافو عليك. يبقى أحسن معنى يركب مع اللغويين بالذات مسألة ان الهاء عايدة على الايه؟ على الارض. لان هو بيقول، لان المعنى عايز يوصل لك ايه؟ على اتخلق للارض. يعني لما جه القرآن يتكلم عن ادم عليه السلام قال اني جاعل، الايه اللي كانت عامله مشكله معانا دي، اني جاعل في الارض خليفه، يعني هو مخلوق لايه؟ للارض. فلما انا اجي اتكلم عنه وعايز اقول ان المولى كاتب من اقول بقى من قبله، يعني دي تديك المعنى الاوسع، الارض اللي تخليك تطمئن الى ان كل لما تيجي تقرا في الايه تلاقي من قبل ان نبرأ. هنا انت عايز تسال على نبرأ، يعني نخلق في الخلق، ولذلك من اسماء الله الايه؟ البارئ. وبعديها المصور. طب واحد يقول لك طب ايه الخالق وايه البارئ؟ دي حدوته اطول واعمق من ان حد يتكلم فيها في 5 دقائق او في 10 دقائق. في فرق كبير بين البارئ والخالق. لما تفتش في القرآن ما تلاقيش البارئ اطلقت على الناس خالص، لا يمكن. لكن الخلق ممكن يجي. عشان كده قال تبارك الله احسن الخالقين، فاثبت ان هناك خالقين. الراجل الصانع او الناجر او الراجل النجار، بيقولوا عليه النجار، ده خالق، والصانع خالق. بس ده خالق ايه؟ من شيء لازم تجيب له خشب وغيره اللي هم بيقولوا عليها من وجود. لانهم الجمله الجايه بقى بيغلطوا غلطه غريبه، يقول لك انما الله خلق من ايه؟ من عدم. مفيش عدم في وجود الله، مفيش عدم. العدم ده حاجه انتوا افترضتوها. طالما قلت الله كله بقى موجود خلاص، وهو ليس بموجود سبحانه وتعالى. يعني يقول لك فلان عبد الموجود، تقول له مين الموجود ده؟ يقول لك المولى عز وجل. قول له يا اخي المولى مش موجود، لانك لما تقول ان المولى موجود يبقى له واجد. الموجود ده اسم ايه؟ مفعول له فاعل. المفعول لما تفتش في كل المفعول عشان تحط اسم الجلاله مفعول يبقى معبود. اكتر من كده ما تقدرش. فلذلك قال زي ما انت قلت، ما قالش تبارك الله احسن البارئين، لان ما فيش بارئين، هو بارئ واحد سبحانه وتعالى، لكن في خالقين. هو سبحانه وتعالى ايه؟ احسن الخالقين، لانه يخلق ايه؟ لما تيجي بقى تصلح اللي هم بيقولوه عن غير سبق ولا احتياج ولا حاجات كتيره. مش محتاج العده بتاعت ولا انت فاكر لما كنا اتكلمنا لما معناها بيفكر وبعدين يجرب، بيسال على حد جرب. المولى عز وجل مش كده سبحانه وتعالى، فده البارئ. وانت خدت بالك جه بعدها ايه؟ المصور. ما جاتش بعد الخالق سبحانه وتعالى جل شأنه. يعني بس عشان نعدي. لا لعلمك يعني لو انا عندي وقت انا عارف واحنا قلنا احنا سايبين ده للتفسير ده، وان ربنا خلقنا في احسن صوره وفي احسن تقويم. مش تكوين. والناس بتفهم. لا استنى بس، الناس بتفهم احسن صوره ده يعني كل الناس تبقى في وسامه وفي جمال. طب اللي ربنا خلقه ما عندوش وسامه او جمال وفي قبح، الست اللي مش حلوه، ما هي دي تمشي دي يعني. دي احسن صوره يعني. ده التقويم. ما قالش تكوين، كانت تمشي زي ما انت قلت. لو قال تكوين كان لازم يبقى كلنا جمال يوسف عليه السلام، رجال ونساء. لكن لا، هي ما تمشيش كده، هي في احسن ايه؟ تقويم. يعني احسن ما يقوم النطفه دي الخلقه دي.
التصوير ده. يعني النفس دي بالطبيعة دي بالأخلاق دي لو كانت اتخلقت ملكة جمال كانت بقت مصيبة. بالظبط كده، كله على مراد الله. ولا انت تقدر يعني انا وانت نتكلم من باب الايه برضه التجارب. انما الاطلاق لله تبارك وتعالى، ولذلك لله في خلقه شؤون، ولازم انت تسلم لدي، ودي العقيده السليمه من قبل ان نبراها، اللي هي عايده على ايه؟ على الارض. كويس. ليه ربنا ختم الآية ان ذلك على الله يسير؟ هو في بعض العقول المفروض انها تستصعب ده وتستكثر على ربنا. اي طبعا. ما انت عندك ال الكفر درجات وانواع. الخروج على الف المعتاد، خد بالك كويس قوي علاء، اللي هي تعتبر مصيبه من مصائب العقيده في الزمن اللي احنا فيه ده. عشان تفهم كلامي، يقول لك فلان ده لا مش كافر، ده فاسق بس. يعني يقول لك ايه ده فاسق بس، هو مستصغر كلمه ايه؟ فاسق. واحنا اشتغلنا لهم ورينا لهم الفاسق بيبقى فين. ولذلك لما جه قال ايه؟ قال افمن كان مؤمنا كمن كان كافرا. حط مقابل الايمان الفسق. الفسق ده كأن الفاسق اعلى في التوصيف من الايه؟ من